هادي ولا هادي، شنو الفرق بيناتهم؟ هادي ديال برا وهادي ديال المغرب. وارامة كاكي. واش سمعتوا العام اللي فات الهضرة اللي دارت بم هو واش الكاكي حلال ولا حرام؟ كيفاش هاد القضية ديال الكاكي حلال ولا حرام؟ واش غير اشاعة ولا كاين شي معنى؟ تبع معايا معلومة ناضيه بزاف وما تسكرولي. كيف ما كنعرفوا، الكاكي المشكل شنو فيه؟ تكموشيه ديال الفم، l'astringence، بحال الشبه. هذيك l'astringence جاية من واحد les tanins، واحد المركبات اللي هي مضادات التغذيه، les tanins solubles. هاد les tanins ملي تيكونوا فيه ما تيخليوش الامتصاص ديال الحديد، ما تيخليوش الامتصاص ديال الكالسيوم. الفيلم شنو هو؟ هو ان المصنع خاصو يحيد هاد les tanins، خاص ما تبقاش هذيك l'astringence ولا ديك الكموشيه ديال الفم، وفي نفس الوقت ما خصوش يرطب، حيت الا طاب بطريقة عادية غتنقص ليا l'astringence، ولكن غيولي رطب ومهرهر، وبالتالي ما غيصبرش في السوق. شنو داروا؟ كاينين جوج طرق. الطريقة الاولى هو انه كيديروها في واحد البيت، تيسدوا عليه وكيطلقوا عليه غاز ثنائي اكسيد الكربون. هذاك غاز ثنائي اكسيد الكربون بمعدل 95% حتى 98% لمدة 24 ساعة حتى 48 ساعة في درجه حرارة 20 درجه، كينقص ليا l'astringence وتيبقى قاصح. ثانية اللي دارت عليها الهضره، هو تيشدوا الكاكي وكيديروه في واحد البلاصة فيها l'éthanol، الكحول. داكشي علاش خرجت الهضرة ديال الكاكي حرام. النقطة اللي خصني نعرف هو ان ملي كيديروه في l'éthanol اللي هو كحول، الكحول هو متطاير، volatile، وبالتالي ما كيبقاش. كاينين طرق تقليدية اللي تيهرهروا حتى هو، تيزيدوا عليه l'éthylène بحال البنان تيولي رطب، كيديروه في الماء سخون 40 درجه حتى 50 درجه تيولي رطب. قول لي في التعليق كيفاش كتستهلك هذا، وفي الحلقة اللي جاية غندوي على المزايا ديالو. كاكي راه حلال معلم، و partager لي هذه المعلومة المهمة مع صحابك. اكي عاون ربي.